ça arrive. Mais on espérait faire mieux. On a été venu avec une grosse envie de faire un résultat. On a eu la première situation qui aurait pu nous permettre de mener à zéro, ça aurait peut-être changé la face du match. On est tombé sur une équipe de Sfax qui a montré de la pugnacité, de la rigueur et de la force, comme pendant les 20 premières minutes. Après notre occasion, on a pris deux buts que je qualifierais un peu bêtes sur des erreurs de placement ou des erreurs défensives, mais... Toujours est-il que Sfax a pris l'avantage et ensuite a réussi à gérer l'avantage. On a essayé de pousser, de revenir. On a eu des situations qu'on n'a pas concrétisées. Et en seconde mi-temps, donc on a plus dominé, mais malheureusement Sfax tenait la victoire dans ses pieds. On essaye de travailler, de progresser. On va essayer de se renforcer à la trêve de manière à avoir un effectif un peu plus solide, un peu plus puissant. Deux défaites ou pas troisième, qu'on a senti une réaction. Mais quand on a dit qu'il faut préparer notre match comme il faut, هذيك احكام الكره يلزمك ما تعملش اخطاء ضد فريق كبير كيما نادي الرياضي صفاقس لازم تكون جدي وتكون معناها سون ريسك وما تعملش خاطر تعمل خطا ضد نادي صفاقس تو باي كاش توفيق شنو تقييمك لمرحله الذهاب نتاع الى الشباب الذهاب تتهم معتبره ولكن كنا نعملوا خير دونك دو بريفيرونس تو لازم نفكروا في البريود هذه نتاع الراحه مش ندعموا الفريق بعدة عناصر إذا أمكن ونحاولوا نخدموا لأرواحنا وفما كان بالعمل هو اللي ماشي يجيب فما دي بوست على الضوء ونشوفوا طلبات برترام مرجعون شنو اللي حاجته مش نوفرهم له إن شاء الله في المستقبل الخطر سمعنا أن الطموحات الإدارة كانت المراتب الأولى أو السيزون قبل ما تبدأ السيزون أخي الواقع طلع ممكن حاجة أخرى لا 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 كل فريق يمر بظروف صعبة ولكن احنا زادة كيف طموحنا مش نحاول نمشيو لاقرب نقطه ممكن الفوق ولكن ما يجي حد شيء بالسهل لازم الخدمه والعمل والنتائج توجي المباراه اليوم شفناكم ضيعتوا كوره نتاع واحد بلاش هيك اللي قلبت ماتش كامل حسب رايك واحد بلاش نتاع واحد واحد نتاع اثنين واحد احنا ما نجموش نجيو نلعبوا كونتر سي اس اس في صفاقس باش نلعبوا معها كوره وبوسيسيون ومعناتها نجمش تعمل بوسيسيون كبيره معاهم تحاول تلعب على الاغلاط نتاعهم حاولنا نلعب على الاغلاط نتاعهم جبنا لي زوكازيون تاع الواحد بلاش تاع الواحد واحد كيما قلت لك تاع زوز واحد اذا ضيع دي زوكازيون باري ما تنجمش تربح كونتر سي اس اس ولا تعمل حتى ماتش نيل معاهم في لي زوبجيكتيف نتاع ليكيب نتاع رئيس الجمعيه ماهوش هذا هو اللي حشنا به فهمت ناقصنا برشا خدمه برشا ريكروتمونات اذا بالحق نحبوا نوصلوا اللي حشنا به من كيما نقولوا الاوبجيكتيف اللي عملناه من اول العام يلزمنا كيما قلت لك برشا خدمه وبرشا دي ريكروتمون